السلام عليكم أصدقائي الطلبة والطالبات. غادي نخدمو اليوم إن شاء الله لو موديول ديال لا كونطابيليتي أناليتيك. أول حاجة غادي نديرو هي واحد طابلو كومباراتيف دو لا كونطابيليتي جينيرال إي لا كونطابيليتي أناليتيك. عندنا هنا لي زيليمون دو كومباريزون هنا لا كونطا جينيرال و الكونطا أناليتيك. au niveau de la loi من ناحية القانون la comptabilité générale est obligatoire ضرورية إجبارية. comptabilité analytique إلا بغيتي facultatif بغيتي ديرها كديرها مبغيتش ديرها حتى شي واحد مكيدوي معاك. vision de l'entreprise الكونتابيليتي جينيرال كتشوف l'entreprise d'une façon globale يعني بصفة عامة. الكونتابيليتي أناليتيك كديطايي كل حاجة. لوريزون الأفق ديال الكونتابيليتي جينيرال كيشوف داكشي اللي داز الباسي. بالنسبة للا كونتابيليتي أناليتيك كيشوف شنو واقع دابا وشنو غادي يوقع من هنا لقدام. لا ناتور دي فلو الطبيعة ديال داكشي اللي كتخدم به لا كونطابيليتي جينيرال كتخدم بلي دوني اكسترن والكونطابيليتي اناليتيك كتخدم بلي دوني انترن. لي دوكيمون دو باز اللي كتبازا عليهم لا كونطابيليتي جينيرال اكسترن، اللي كتبازا عليهم لا كونطابيليتي اناليتيك كاين اكسترن وكاين انترن. كلاسمون دي شارج بالنسبه لا كونطابيليتي جينيرال بار ناتور هادو شارج ديكسبلوطاسيون دو شارج فينونسيير نون كورون، ولكن لا كونطابيليتي اناليتيك بار ديستيناسيون شنو هما لي شارج اللي كنخسرو مثلا على هاد لو برودوي على في هاد المغازه اللي كاينه في البلاصه الفلانيه بار ديستيناسيون. لوبجيكتيف ديال لا كونطابيليتي جينيرال فينونسي ماليه. الكونطابيليتي اناليتيك لوبجيكتيف الهدف ديالها اقتصادي. الله اكبر. لي ريغل بالنسبه لي ريغل لا كونطابيليتي جينيرال لي ريغل امبوزي اجباريين. لي ريغل ديال لا كونطابيليتي اناليتيك سامبل اي ايفولوتيف بساط وكيتطوروا مع الوقت. لي زيتيليزاتور ديال لا كونطابيليتي جينيرال لي تيير اي لا ديريكسيون. لا كونطابيليتي اناليتيك كيستعملوها كاع لي ريسبونسابل. ناتور دي انفورماسيون كونطابيليتي جينيرال بريسيز اي سيرتيفي دقيقة و موثقة. وبالنسبة لا كونطابيليتي اناليتيك رابيد اي بيرتينونت سريعة و افيكاس فعالة. ندوزو دابا لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. La comptabilité générale constitue le pourvoyeur essentiel en information. هي اللي كتعطي les informations. عندنا les charges, les produits, les pièces justificatives, etc. ديال la comptabilité générale. Au système de la comptabilité analytique. هي اللي كتعطيها les informations. Cependant, ولكن la comptabilité analytique ne prend pas les données de la comptabilité générale telles qu'elles sont. ولكن لا كونطابيليتي اناليتيك ما كتاخدش هادوك لي دوني ديال لا كونطابيليتي جينيرال كيما هما dans la mesure où ces dernières respectent des considérations d'ordre juridique et fiscal. علاش؟ حيت هاد لي دوني ديال لا كونطابيليتي جينيرال كيخضعوا لواحد القوانين جبائية وقانونية مي les revoit dans une optique purement économique. ولكن الكونطابيليتي اناليتيك كتعاود تشوفهم من واحد الزاوية اللي هي اقتصادية purement économique. Dans ce sens, les charges de la comptabilité générale subissent des retraitements avant d'être intégrées dans les coûts. هادوك لي شارج ديال لا كونطابيليتي جينيرال كيتحيدوا منهم شي حوايج قبل ما يدخلوا
في les coûts ديال la comptabilité analytique. Ces retraitements consistent à éliminer certaines charges, les charges non incorporables, à modifier le montant de certaines charges, les charges à monnaie, les charges étalées, les charges d'usage, à créer d'autres charges, les charges supplétives. غادي نشوفوا هادشي كل حاجة بوحدها. هذا الشابيتر الأول ديال الكونطابيليتي أناليتيك. شوفوا أول حاجة les charges non incorporables. Les charges non incorporables, ce sont des charges qui sont régulièrement comptabilisées dans la classe 6 suivant les critères de la comptabilité générale. هما des charges comptabilisées في la classe 6 تبعا للقوانين ديال الكونتابيليتي جينيرال. Mais ils ne reflètent pas les conditions normales d'exploitation de l'entreprise. Mais ولكن ما كيعكسوش هذوك القوانين اللي كتخدع عليهم هذيك النشاط ديال الشركة. On choisit de les ignorer dans les calculs de coûts lorsque كنختاروا باش نتجاهلوهم ملي نكونوا كنحسبوا لو كو. فوقاش كنتجاهلوهم lorsque les charges sont non courantes ou encore exceptionnelles. C'est le cas de la VENA. ملي كيكونوا هاد لي شارج نون كورونت يعني ماشي دايما كيكونوا او encore exceptionnel كيكونوا غير استثنائيين. سي لو كا دو لا فينا فحال مثلا الفينا valeur nette d'amortissement des immobilisations cédées ou encore pénalité fiscale. الفينا ما كتكونش عندنا كل عام valeur nette d'amortissement فاش كنبيعوا واحد لو بيان اللي هو ماشي مازال تامورتا كله وكتجينا هاد الفينا هادي ولا لي بيناليتي فيسكال ما كيكونوش دايما كيكونوا غير مره. سي شارج leur fait générateur n'a aucun lien avec l'activité courante de l'entreprise. هاد لي شارج هذاك الفي جينيراتور ديالهم اللي كيخليهم يبانوا يكونوا ما عنده حتى شي صله مع النشاط ديال الشركه. اكزامبل مثلا دابا واحد الشركه كتصاوب دي برودوي ليتيير كتشري الحليب كتشري الماكينات خدام اليد العامله معاها كتخلص هادشي كله داخل في النشاط ديالها. ولكن بريم داسيرونس سور لا بيرسون دو بي دي جي دو لا سوسيتي دايرين لاسيرونس على البي دي جي ديال الشركه هادي ما عندها حتى شي علاقه مع النشاط التجاري ديال الشركه. هادو دي شارج نون انكوربورابل ما كيدخلوش في لا كونطابيليتي اناليتيك. سي شارج نون با لو كاركتير دو شارج سي لو كا دي امبو سور لو ريزولتا. حتى لياس حتى هو ما عندوش واحد الكاركتير ديال الشارج. هاهي اكزامبل لياس و ليار. عندنا من بعد لي شارج نون انكوربورابل كالكولي. Les charges non incorporables calculées, ce sont des charges prises par la comptabilité analytique. كتاخدهم la comptabilité analytique pour un montant différent de celui de la comptabilité générale. كتاخدهم ولكن بواحد المبلغ مختلف على داك المبلغ ديال la comptabilité générale. Elles sont de trois types. هما ثلاثة الأنواع. أول نوع عندنا les charges d'usage. شنو هما les charges d'usage? Les annuités d'amortissement de la comptabilité générale sont déterminées sur la base des critères fiscaux qui n'ont rien à voir avec les véritables dépréciations des immobilisations. Les annuités de l'amortissement de la comptabilité générale qui تصاوبوا sur la base des critères fiscaux شي حوايج اللي هما جبائيين ديال الضرائب qui n'ont rien à voir avec les véritables dépréciations des immobilisations. يقدر دير واحد الكاميون ولا مثلا واحد الموبيليزاسيون دير بان غتامورت على 5 سنين ولكن هي راه دوزها عامين وتخسر لك. تقدر دير على 5 سنين ودوز لك هي 10 سنين. يعني لامورتيسمون ما عندوش علاقه مع الواقع. داكشي اللي كنحسبو حنا في لامورتيسمون في لا كونطابيليتي جينيرال ما عندوش علاقه مع الواقع. En effet,
l'application de l'amortissement dégressif, l'utilisation d'une durée de vie conventionnelle et de la valeur historique des immobilisations entraînent la constatation suivante au niveau de la comptabilité générale des coûts qui ne sont pas réels. ماشي حقيقيين. l'amortissement dégressif في الاول كتكون لانويتي طالعه ومن بعد كتبقى غدا وكتنقص بحال حنا غادي نستعملوه غير داك العام الاول ولكن راه هادشي ني با ريال ماشي حقيقي. pour que les coûts dégagés par la comptabilité analytique soient pertinents باش يكونوا هاد لي كو اللي كتخدم بهم لا كونطابيليتي اناليتيك يكونوا فعالين وكيعطيو نيت واحد النتيجه au lieu de la valeur d'origine في بلاصه هذيك لا فالور باش شرينا ديك الحاجه on prend la valeur actuelle prix du marché c'est la valeur d'usage في بلاصه ما ناخدو بشحال باش شريناه ناخدو البري ديالو في هاد اللحظه دابا. مثلا حنا خدينا واحد التيرا ولا خدينا واحد المغازان خديناه ب 600,000 ولكن حاليا هو داير 1 مليون درهم خاصنا نديرو ليه 1 مليون درهم ولا مثلا خديناه ب 600,000 ولا داير يلاه 200,000 درهم دارت حداه شي واد فيه لا بوليسيون ولا هذا ما بقاش ساوي الثمن خاصنا ناخدو الثمن ديالو في هذيك الوقيته. هذا هو لو برينسيپ ديال لا كونطابيليتي اناليتيك. Pour la durée d'amortissement, elle est remplacée par la durée probable d'utilisation au moment du calcul. La durée d'amortissement كتكون معطية لينا ولكن في لا كونطابيليتي اناليتيك كنرمبلاسيوها بلا دوري بروبابل هذيك المدة اللي منتظرة بأننا غنستعملو ديك الحاجة في الوقيته فاش كنحسبو داكشي. خدينا مثلا واحد الطوموبيلة القانون كيقولك تامورتيها على 5 سنين ولكن لا كونطابيليتي اناليتيك مني جاو كي اناليزيو لقاو بان داك الطوموبيل غتامورتا غير على 3 سنين. علاش؟ حيت كتمشي في البيست وكتهز الثقول النهار كله وهي كترولي يعني غتامورتا قبل من الوقت قبل ما تسالي ديك 5 سنين. سي لا durée d'usage. Pour sa détermination, cette durée demande des études techniques et économiques. خاص باش تعرف هاد لا دوري خاصك دير واحد ليتود شوف مثلا الطوموبيل فين كتمشي منين كدوز واش كتهز بزاف ديال الثقول واش هذا مثال ديال الطوموبيل. كاين بزاف ديال الامثله ديال لي باتيمون ديال المهم لي زيموبيليزاسيون كلهم. شارج دوزاج اش كتساوي لا فالور دوزاج اللي حنا حسبناها في هذاك الوقت اللي حنا رحنا فيه على لا دوري دوزاج. هكا كيفاش كنحسبوا هاد لي شارج دوزاج. هنا عندنا واحد المثال واحد لابليكاسيون. عندنا لابليكاسيون كتقول soit un matériel ayant les caractéristiques suivantes valeur d'acquisition 100,000 date d'acquisition le 1er janvier N-6 la durée d'amortissement fiscal 10 ans le mode d'amortissement linéaire valeur marchande 31/12 N 240,000 durée d'usage cette machine a été acquise pour répondre à un marché spécifique et qui ne dépasse pas 8 ans. شنو المطلوب؟ خاصنا نحسبو هاد الشارج دوزاج. لا فالور داكيزيسيون هي 100,000. ندوزو لواحد لابليكاسيون باش تفهمو مزيان هاد ليكزومبل ديال لي شارج دوزاج. l'application كتقول عندنا soit un matériel ayant les caractéristiques suivantes valeur d'acquisition 100,000 ها هي عندنا date d'acquisition le 1er janvier N-6 durée d'amortissement fiscal 10 ans يعني هنايا 10 ans ها هي درناها. le mode de l'amortissement linéaire يعني 100,000 مقسومة على 10 100,000
مقسوم على 10 هي 10000. هو l'amortissement linéaire. valeur marchande au 31/12 n. لا فالور ديالها اللي هي زعما ريال في 31/12 n هي 240. حنا شريناها غير ب100 000 ولكن لا فالور ديالها الحقيقية في هاد لا دات راه هي 240. Durée d'usage. Cette machine a été acquise pour répondre à un marché spécifique et qui ne dépasse pas 8 ans. La durée d'usage وهادي la valeur d'usage. يعني هنا غادي نديرو 8 ans. يعني charge d'usage اش كتساوي؟ كتساوي 240,000 مقسومة على 8 هي 30,000. دابا لا كونطابيليتي جينيرال كونطابيليتي جينيرال هذا هو المونطون اللي واخده هاد 100,000. والكونطابيليتي اناليتيك هذا هو المونطون اللي واخده 30,000. دابا كاين بيناتهم واحد الفرق اللي هو 30,000 موان 10,000 هي 20,000. هاد 20,000 خاصنا نزيدوها في لي شارج ديال لا كونطابيليتي اناليتيك. دابا الا مشينا خدينا شحال تقامت علينا هاد الماشين هادي في العام من لا كونطابيليتي جينيرال غتقول لينا راه تقامت علينا ب10,000. ولكن الا مشينا حقيقة لو ريال في لو مارشي راه كان الثمن ديالها شحال ساوي وها شحال تقدر دوز 8 سنين. اذا لا فالور ديالها هي هذه الحقيقية، ها لا فالور الحقيقية. اذا هذا هو لامورتيسمون ديالها. حنا دابا 10,000 درناها غادي نزيدو هاد 20,000 في لي شارج ديال لا كونطابيليتي اناليتيك. هادو هما لي شارج دوزاج. هذا مثال. ها هي لا سوليسيون. هنا dotation comptable aux amortissements au titre de l'année L هي 100,000 مقسومة على 10 كتساوي 10,000. Les charges d'usage au titre du même exercice هي 240 على 8. valeur d'usage على durée d'usage عطاتنا 30,000. la différence d'incorporation sur amortissement هي 30,000 moins 10,000. هاد 20,000 درهم غادي نزيدوها لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. خدمنا دابا هاد لي بروميي تيب ديال لي شارج دوزاج. مازال لينا لي شارج ايطالي و لي شارج ابوني و لي شارج سوبليتيف نخدموهم ان شاء الله في الفيديوهات الجايين. كنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي اللي في هاد الفيديو. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.